الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. كما شفتوا في العنوان ديال الفيديو، هو عندك تقولب، وفعلا هادشي اللي وقع لي انا. هاد الفيديو بغيت نشارك معكم اسوأ ماكينة بالنسبة للشركة ديال كيمي. علاش؟ اول حاجة الاخوان، كما كتلاحظوا هنايا، يعني هذه الشركه، هذه ماكينة كيمي ال référence 1986، ماكينة خديتها على اساس انها بالنسبة لل design وبالنسبة للموتور، كما كتلاحظوا 2500 ملي امبير. 2500 ملي امبير ملي كتلقاها في اي موتور ديال الماكينه، يعني كيكون اللهم بارك موتور مجهد، يعني كيكون تبارك الله موتور قوي. خديت انا على اساس ان 2500 ملي امبير، 3 السوايع ديال la charge كتعطيك 300 دقيقه. بالنسبة ل3 السوايع ديال la charge هذه كاينه 300 دقيقة ديال الخدمة كاينه، ولكن المشكل الاخوان اللي لقيت بان هاد 2500 ملي امبير صراحة ما كايناش. يعني انا تقولت، ما بغيتكمش تقولوا معايا، هذاك الشيء علاش درت هذا الفيديو هذا. انا هذه الماكينة اخوان، نحكي لكم القصة ديالي. كنت خديتها على اساس ان صراحة عجبني الشكل ديالها، ال design ديالها كذا. ملي خدمت بها من البداية كنحس بان الماكينة صراحة يعني ثقيلة في الخدمه. ملي شفتها ثقيلة في الخدمه، يعني بقيت كنفكر يعني علاش، ربما واش ربما الشعر، ربما ساعة لقيت ماشي مشكل، ماشي في الشعر وماشي في سميتو وماشي زعما في la charge، حيت كنشارجيها يعني كتوصل النسبة ديال la charge 100%. صراحة فتحت ال carcasse، قلت لك ماشي شي حاجة زعما في الموتور هي اللي زعما كتخلي الماكينة ثقيله. فتحت السنان، يعني نيطوايتهم مزيان، واخا انها باقا جديده، يعني كتحاول دير غير كتحيد هاك دوك ربما تلقى شي مشكل ولا شي حاجه. فعلا ما لقيت حتى شي حاجه، خدمت بها، واني بالصدفة بقيت كنقلب كنقلب، قلبت الماكينة صدفة صراحه، كنجي كنشوف كنلقى بان هاد الماكينة يلاه فيها 1000، كما كتلاحظوا ها هي كيمي 1986، يلاه فيها 1000 ملي امبير. هنا فاش عرفت بانني تقولبت. علاش؟ حيت الكرتونه دايرين لينا هنا 2500 ملي امبير. 2500 ملي امبير كما قلنا في الاول كيكون موتور مجهد تبارك الله، يعني كيكون خفيف ويعني كيعاونك حتى في الخدمة وكيتربح حتى الوقت. ولكن اخوان، بصراحة ملي خدمت هاد الماكينة كيبان لي يلاه ضيعت الوقت. شركة صراحة انا هذه كنعتبرها اسوأ ماكينة بالنسبة للشركة ديال كيمي. الشركة ديال كيمي معروفة ب les tondeuses مثلا ديال ال finition ديال ال zéro، بحال مثلا هذه. صراحة هذه صدقات مزيانه، يعني عندها واحد ال zéro اللهم بارك، وحتى الموتور ديالها صراحة مجهد الصراحة له. ولكن هذه الاخوان، يعني الانسان اللي كيفكر ياخذ هذه الماكينة كيمي 1986، انا صراحة تقولبت، وان الشعار ديال اليوم هو انك ما تقولبش. هذاك الشيء علاش الاخوان بارطاجيت معكم هذا الفيديو، باش الانسان يعني بغى يتقدى هذه الماكينة كيكون عارف المعلومات ديالها. قليل صراحة في الاخوان اللي كيدير شي فيديوهات انه باش كيوعي الناس. انسان خدا ما كرهناش، بالنسبة للناس اللي عندهم محتوى في اليوتيوب، اي حلاق مثلا جرب شي ماكينة ولقى يعني ما خداماش مزيان ولا فيها شي مشكل، من الاحسن يبارطاجيها مع الناس ديالو باش كتعم فائدة والناس يحاول ما يتقولبش الماكينة. دابا هذه الاخوان يعني في السوق دايرة 330 حتى 350 درهم. هذه تقدر تشريها وكتخليها في المحل غير احتياط، يعني ربما تخوالك ال tondeuse اللي كتخدم بها، يعني خوالها ال batterie، هاي تقدر ديباني بها. واني باش تخدم بها على اساس انك غتربح بها الوقت، بصراحة هذه ثقيلة بزاف وغتضيع عليك الوقت. هذا مكان، يعني الشعار ديالنا هو ما تقولوش. 2500 ملي امبير كتقل، كدور كتلقى الماكينة تحت، كتلقى يلاه فيها 1000، كما كتلاحظوا 1000 ملي امبير. وهذا ما كان الاخوان في هذا الفيديو، شكرا على المتابعة والى اللقاء.